دعائے اسم اعظم۔ اس دعا کے بارے میں نبی کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اس دعا کے اندر اسم اعظم کے کلمات ہیں۔ جو شخص بھی اس دعا کو روزانہ صبح و شام پابندی کے ساتھ صرف ایک مرتبہ خلوص دل سے پڑھ لے، اللہ تعالیٰ اس کو 70 قسم کی مصیبتوں سے نجات عطا فرمائے گا، اور اللہ تعالیٰ پردہ غیب سے اس کی غیبی مدد فرمائے گا، اور اللہ تعالیٰ اس کی سخت سے سخت مشکل کو بھی آسان فرمائے گا۔ اگر کوئی شخص کسی سخت مصیبت میں مبتلا ہو جائے تو اس کو چاہیے کہ روزانہ فجر کی نماز کے بعد اس دعا کو صرف 3 مرتبہ پڑھے یا سنے، اور پھر سجدے میں سر رکھ کر اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا مانگے۔ انشاءاللہ اللہ کریم اس کی ہر دعا کو قبول فرمائے گا، اللہ تعالیٰ اس کی ہر حاجت پوری فرمائے گا، ہر مشکل مصیبت پریشانی بیماری سے اس کو نجات عطا فرمائے گا۔ اس دعا کے اول و آخر 3 مرتبہ درود پاک لازمی پڑھیں، انشاءاللہ بہت فائدہ حاصل ہوگا۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا انت سبحانک انی كنت من الظالمين، وإلهكم إله واحد، لا إله إلا هو الرحمن الرحيم، ألف لام ميم، الله لا إله إلا هو الحي القيوم، اللهم إني أسألك أني أشهد أنك أنت الله، لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، اللهم إني أسألك بأن لك الحمد، لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض، يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، لا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله، يا أرحم الراحمين، يا ذا الجلال والإكرام، يا نور تنورت بالنور والنور في نور نورك، يا نور، يا عزيز تعززت بالعزة والعزة في عزة عزتك، والعزة في عزة عزتك، يا عزيز، يا جليل تجللت بالجلال والجلال في جلال جلالك، يا جليل، يا واحد توحدت بالوحدانية والوحدانية،
والوحدانية في وحدانيتك يا واحد. يا فرد تفردت بالفردانية والفردانية في فردانيك يا فرد. يا جميل تجملت بالجمال والجمال في جمالك يا جميل. يا عظيم تعظمت بالعظمة والعظمة في عظمتك يا عظيم. يا كبير تكبرت بالكبرياء والكبرياء في كبريائك يا كبير. يا كريم تكرمت بالكرم والكرم في كرمك يا كريم. يا قدير تقدرت بالقدرة والقدرة في قدرتك يا قدير. يا جبار تجبرت بالجبروت والجبروت في جبروتك يا جبار. يا قهار تقهرت بالقهر والقهر في قهرك يا قهار. يا مليك تملكت بالملكوت والملكوت في ملكوتك يا مليك. يا قدوس تقدست بالقدس والقدس في قدسك يا قدوس. يا رب ترببت بالربوبية والربوبية في ربوبيتك يا رب. يا رحيم ترحمت بالرحمة والرحمة في رحمتك يا رحيم. يا وهاب توهبت بالوهبة والوهبة في وهبتك يا وهاب. يا منان تمننت بالمنة والمنة في منتك يا منان. يا حكيم تحكمت بالحكمة والحكمة في حكمتك يا حكيم. يا مجيد تمجدت بالمجد والمجد في مجدك يا مجيد. يا حنان تحننت بالحنة والحنة في حنتك يا حنان. يا حميد تحمدت بالحمد والحمد في حمدك يا حميد. يا حليم تحلمت بالحلم والحلم في حلمك يا حليم. يا قديم تقدمت بالقدم والقدم في قدمك يا قديم. يا شهيد تشهدت بالشهادة والشهادة في شهادتك يا شهيد.
يا قريب تقربت بالقرب والقرب في قرب قربك يا قريب. يا نصير تنصرت بالنصرة والنصرة في نصرة نصرتك يا نصير. يا شكور تشكرت بالشكر والشكر في شكر شكرك يا شكور. يا ستار تسترت بالستر والستر في ستره والستر في ستر سترك يا ستار. يا خالق تخلقت بالخلق والخلق في خلق خلقك يا خالق. يا رزاق ترزقت بالرزق والرزق في رزقه والرزق في رزق رزقك يا رزاق. يا فتاح تفتحت بالفتح والفتح في فتحه والفتح في فتح فتحك يا فتاح. يا عليم تعلمت بالعلم والعلم في علمه والعلم في علم علمك يا عليم. يا رفيع ترفعت بالرفع والرفع في رفع رفعك يا رفيع. يا حافظ حفظت بالحفظ والحفظ في حفظ حفظك يا حافظ. يا سلام تسلمت بالسلام والسلام في سلام والسلام في سلام سلامك يا سلام. يا واصل توصلت بالوصل والوصل في وصل وصلك يا واصل. يا فاضل تفضلت بالفضل والفضل في فضل فضلك يا فاضل. يا فاعل تفعلت بالفعل والفعل في فعله والفعل في فعل فعلك يا فاعل. يا فارض تفرضت بالفرض والفرض في فرض فرضك يا فارض. يا سميع تسمعت بالسمع والسمع في سمع سمعك والسمع في سمع سمعك يا سميع. يا سامع يا مجيب يا الله يا عزيز. لا إله إلا هو عليه توكلت وإليه المصير. يا قدوس أسألك أن تصلي على محمد وأن تغفر لي وترحمني وأتوب إلي وأن تقضي حاجتي وتكفي مهماتي وتستجيب دعوتي وتقبل عبادتي برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت. أبوء لك بنعمتك
بنعمتك علي وأبوء لك بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت رب اغفر لي وتب علي إنك أنت التواب الرحيم أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه اللهم اغفر لي واهدني وارزقني وعافني أعوذ بالله من ضيق المقام يوم القيامة اللهم أنت المريد بحق إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون اللهم أنت العليم بحق والله بكل شيء عليم اللهم أنت القدير بحق والله على كل شيء قدير اللهم أنت الحي بحق لا إله إلا هو الحي القيوم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم بعزتك أستغيث يا حي يا قيوم بعظمتك أستغيث يا حي يا قيوم بنعمتك أستغيث يا حي يا قيوم بكرامتك أستغيث يا حي يا قيوم بقدرتك أستغيث يا حي يا قيوم بفضلك أستغيث يا حي يا قيوم بنصرتك أستغيث اللهم أنت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والإكرام اللهم اغفر لي ولوالدي وارحمني وألحقني بالصالحين يا رب العالمين يا أحسن الخالقين يا مالك يوم الدين الخلاص يا الله المستعان يا الله المستغاث يا الله أدركني يا الله أغثني يا الله يا غياث المستغيثين وصلى الله تعالى على حبيبه خير خلقه ونور عرشه وقاسم رزقه سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وأزواجه وأولياء أمته أجمعين
برحمتك يا أرحم الراحمين آمين ثم آمين آمنت بالله صدق الله مولانا